رانا متواجدين في بوسماعيل، جينا نتعرفوا على السيدة فاطمة الزهراء. نشأت المؤسسة تاعي في 2014، المتخصصة في صناعة مستحضرات التجميل. من بينها عندنا صابون سائل، عندنا la gamme bébé. بديت انا وخويا ودارنا برك، كي لحقنا واحد العام هكذاك بدينا نزيدو في l'équipe تاعنا. شحال راكم à peu près؟ رانا واحد 18 هكذاك. انا قلتي لي هذا هو ال mélangeur، شحال يقدر يرفد السعة ديالو؟ شحال هو يرفد 1000 لتر، بصح حنا ما نلحقوا حتى ل 600 لتر، 800 ما نديباسيوهاش. هنا نخدموا l'après-shampoing ونخدموا حليب الاطفال، يعني le lait de bébé. ما دوكا راني حاكمه الجهة تاع الصيف، حاكمه عندي الغرب، عندي من الجنوب. عندك فكرة جسدها كما يقولوا في ارض الواقع. وكامل عدد جديد من مرا ونص ياتيكم في الاوقات التالية.